لوني خدودك بدمي، لو دفى دمي يزينك، رغم جوعي فيك وفقري بعشقك، رغم اني عاري حتى من عطفك وخبزك، حتى من شمسي وداري، حتى من ضلة ندية تحت تكيبة نهاري. لسه خايف من المساءلة، لسه بعلن اعتذاري والتأسف وانتحاري في ميادين التشهي والولادة والغد الحلو اللي آتي. اطلقي كل الغباوة والأونطة طلق كاذف في مداري، وارسمي في عتمة غباوتك كل دهاليزي ومساري، كل أسباب انهياري وانكساري. لوني الدنيا غباوة وانت في فورة عداوة، ابدري فيا البداوة واقتلي كل الخيال البكر وطياف البراءة. سرسبي كل الخيوط الطيبة لحروف كتابتك والقراءة. مدديني واذبحيني فوق رصيف المهزلة. نيميني كل أطفال القبيلة والوطن تحت حد المقصلة. في زمان فج البذاءة، هزي عراجيني وجريدي في فعل ريحك، واطلقيني في ليل كآبتك شمس مطفية في وريدي. واهجريني واحرقي كل الرسايل، واحرقيني والمشاعر والعواطف كل أشواقي وحنيني، والقصايد بعطريها في ليل سنيني، واقتلي ساعي بريدي. غيبيني في دهاليس السياسة والنجاسة، وانسجي 2000 حكاية. اهدري بالزور دمايا، مزعي فصول الرواية ومزعيني، واكسري ازاز الدوايا والقلم ارمي في رحايا، وبعطريني في المنافي كل احبار الكتابة. لوني بيها غبوتك في ميادين الأونطة والرتابة. مدديني جث همدة فوق حدود زمن الكآبة والجمود والمهزلة. لسه عندي كلام كتير عن غبوتك، وانهيار كل الفضايل والقيم لحظة غشوتك، انهيار كل المعاني الطيبة والأمثلة. جففي كل الينابيع الشهية، وافتحي كل الخزايل اللصوص أكبرتكية، وسممي كل الحليب عذب كل الأزبلة. شوهي بالزور جميع الأمثلة. دايخ قوي ومليان عيا، يا بلاد مريضة بالقوي مش نافعة فيها الأدوية. بطلق كلامي في البراح صرخاء قوية مدوية، حرمانة من طيف الرغيف والتغذية، رفعا جميع الألوية وفرض الخرس على كل واحد من القطيع، بصاص وآلاف الحرس. للوداع انتي النجوم وانتي الدفا وانتي في عتمية الشعاع، من غير دموع ورماد نحيب، انتي امل كل الغلابة الطيبين جوا متاهات المغيب، وانتي البشارة والنبوءة والولادة. عايز اقولك كلمتين قبل الوداع، انتي في ضمايرنا عبادة. فارد دراعات التشهي في المدى مليون شراع لحظة شهادة. مات الجميع جوا المنافي والسجون والشرنقة، من غير رصاص ولا مشنقة بألم الولادة. نوح النبي فاتح لكل الخلق حضنه، 1000 سبحة و1000 سجادة صلاة، مصحفه ترتيلة عبادة. سمع جوارحي كل أصوات الأذان في زمان غبي، ونافي القبر رافع 1000 إيد بتلويحة في ضمير نوح النبي. أصحاب سفينة نوح مازالوا بيرسموا فجر الخلاص، قبلة وأذان على البعد على قمم الجبال، أعلنها نوح كل النبوءات القديمة على البيبان. فاض الطوفان في كل كواليس المؤامرة والسمسرة واللصوص، وأسراب الهمج وحال بينهما الموج.